والخريات فيقوا من النعاس. الراجل اللي جلس يجمع بالسوايع مع مو، اش طيبتو؟ درتو زعلوك. شنو درتي زعلوك بوحدو؟ غير الدنجال ولا الدنجال وفلفله ومطيشه ولا غير الدنجال ومطيشه؟ لا لا خالتي رشيده كتصرعو، اخر مرة صرعات. ويمتى ختنتو سميتو ولد كمال؟ ما ختنتوش. امتى جابوا الدقيقيه. شنو داروا الدقيقيه؟ لا بنت هذيك. الراجل اللي عرفته هو يجمع في حالك، اين هرمونات رجالية كتهضروا عليهم؟ اين هي الرجولة؟ هاد النوع اللي داخلين حتى هما كيعرفوا يكتبوا الكومونتيرات ويتعاطاو ويتحطوا لك حطان ويفوت لك العيالات اللي كيتضربوا في الحمام بالمعاني. De quel homme vous parlez aujourd'hui؟ فيقوا من النعاس. هذا اللي عارف يتشاد معاك ويدير لك السم ويسمك، ولا داك اللي يقول لك امي ما بغاتش. انت راجل، انت محسوب على الفئة ديال الرجال، نديروا لك حساب ونهضروا معاك حتى ونقدروك حتى كصفة رجل. اللي طيبة شي حاجة يقول لك ناقصه كمون، لا ما كيدارش، لا حيت ماما كتصوبو فحال هكا، ولكن عندي واحد خالتي في الرباط كدير ليه فحال هكا، كتهزي صاكك صباطك صندالتك سوتيماتك كالوط كتقودي. فين هو الراجل؟ انا لا اراه. الراجل يدخل يتقارح معاك ويتقابل معاك ويحطهم لك حطان ويجبد لك الماضي والحاضر والمستقبل، ي conjuguer ليك كلك. كتضربي الطن، كتهزي حوايجك، كتقودي. فين هما الرجالة؟ الراجل اللي يحسب ال salaire ديالك مع ال salaire ديالو عاد يدوي، هذا راجل.